بيه مو هين، قدامك جمهور وقدامك دولة كاملة أنت مسؤول عنها. أريدك تركز وتفتح عيونك زين، مو بس مفتح عيونك، لا، افتح عقلك وياي. شنو تفتح؟ تفتح عقلك وياي. عافية بابا. هو ما يدري اذا اتعصب ازين واقرا، اقسم بالله ازينه، اقسم بالله ازينه، بس لان جديد، اقسم بالله لان جديد ساكت له. لازم تفهمه وتقول له اذا يجي شخص ويقاطع اي عضو من اعضاء المجلس بدون استئذان عقوبته زيان صفر ويوم كامل ما يصعد بال live. يعرف بهذا الشيء لو ما يعرف؟ سمعتوا؟ سمعتوا لو لا؟ رددوا الشعار. هز براسك اذا سمعت، هز براسك يا نمنم. وينكم؟ لكم 5 ثواني تضحكون من بعد اذن القائد. 5 ثواني، يلا افتح الكتم اضحك، افتح الكتم تلاح الكتم اضحك. اضحك علي من محبس على امي، اضحك ويا سيد القائد. خلاص خلصت ال5 ثواني. كافي. شباب. كافي كافي كتم، بس ملازم اول حبيبي كمل. نقيب حبيب، نعم نقيب حبيبي تفضل. سيدي نطب بصلب الموضوع والقصة بصلب اللي الموضوع. صارت. طب بقصة الدنيا ترى كلها نبي خليل. تتفضل. اريد اسوق، اريد اسوق الطينية الاستيرن. سوق. اريد اسوق. سوق، تفضل. تمام، شاهين بابا طيني بلوكه، خليها على السكليتر، تمام، لان هذا طريق دولي وسريع، سيارة غاز ويراد لها مسافة. حلو. يلا. كل ما تضحكني لك جائزة، نفس الاتفاق. تمام. اي شخص من عندكم يضحكني له جائزة. احنا اليوم طالعين وحدة عسكرية فيلق، واجب دوام منا لما ينتهي ال live تكون على اهب الاستعداد شباب. صح سيدي. نعم تفضل، وزيد من رصيدك ايش قد ما تقدر تقضب القصة وتطول بيها وتستخدم بيها احداث وتفاصيل وتضحكني وتضحك الجمهور.